السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جيت نكمل معاكم السلسلة تاع التحليات الرمضانية، واليوم راح نديرو les babas. كي نقولوا رمضان معناتها les babas لازم يكونوا حاضرين، وهذه من افضل الوصفات اللي انا شخصيا جربتها تاع les babas. ننصحكم تجربوها، بزاف هايلة وما تديش الوقت. ونبداو على بركة الله. اول حاجة كيما راكم تشوفوا جبت les moules تاوعي باش نبوريهم هكذا، باش كي ندير les babas تاوعي يطيبوا ما يلصقوش. وتقدروا ثاني تستعملوا les moules تاع السيليكون هذوك اللي يخدموا بهم الكعكات. بديت ب les moules باش غير نكمل العجينة نحطها directement قبل ما تخمر. نروحو دوكا العجينة اللي فيها 220 غرام فرينه، من الافضل تكون نوع T55، معناتها النوع تاعها يكون T55. عندنا 70 غرام زبدة طرية، 3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، 12 غرام خميره الخبز، 4 غرامات ملح، و30 غرام سكر. نبدا اول حاجة نوجد ال bol تاع ال pétrin وندير فيه الفارينه مع الملح وشوية نتاع البيض. البيض هنا راح نقسمو ونديرو تدريجيا، ومن بعد نخليه يدور في ال pétrin، و bien sûr نستعملو الكروشي. مور ما يتخلطوا مليح وتنشف لي la pâte، نبدا نزيد في البيض تدريجيا، يعني بشوية حتى نكمل 3 حبات ونشوف بلي العجينة ولات طرية. هنا كيما راكم تشوفوا la pâte كيفاش ولات lisse، هنا نزيد الخميره ونرجعهم يتخلطوا. من بعد كي تتخلط لي bien الخميره نزيد السكر ونخليها دار حوالي دقيقتين. نزيد الزبدة اللي تكون شاده روحها، mais ما تكونش طرية بزاف، ونخليها حتى تدخل داخل la pâte مليح. هنا هذا هو القوام اللي نحوسو عليه. نروحو نجيبو la poche directement نستعملوها قبل ما تخمر. كيما شفتوا la poche درت لها الزيت parce que العجينة تجي تلصق، ونبوشي داخل les moules ونحط الزيت قدامي هكا باش ندير الزيت في صباعتيا ونقطع la pâte. هنا مور ما كملت سقمت كامل les moules نحطهم يخمروا 2 سوايع. كنت déjà وجدت ال four وشعلته على 180 درجه، ومن بعد نديرهم يطيبوا 15 دقيقة. مور ما يطيبوا نحيهم من les moules ونروح نبريباري ال sirop. هنا نحتاج في ال sirop ريتله تاع الماء، رطل تاع السكر، و la pâte arôme تاع ال vanille. ندير الماء والسكر يغليو، ومن بعد كي نحيهم من النار نزيد لهم la pâte arôme تاع ال vanille. هنا نقدر نستبدلها ب la pâte arôme مثلا تاع فريزه ولا الفاكهة اللي حنستعملها. انا خليتها simple ودرتها بال vanille. كي نشرب les babas لازم يكونوا باردين، وال sirop نخليه حتى يهبط شوية في درجه الحرارة ويولي 45 درجه. هنا نجيب الحبات تاوعي نثقبهم شوية بال cure-dent باش هكا يشربوا لي مليح ال sirop، ونخلي كل حبه حوالي دقيقة ولا دقيقة ونص وهي داخل ال sirop باش تتشرب مليح. نجيب الكيسان اللي حندير فيهم décoration تاع les babas، نفوت نحط la crème. نقدروا نستعملوا crème chantilly كيما نقدروا نستعملوا la crème mousseline. ومن بعد نحطوا الحبة تاع les babas. كيما شفتوا مور ما شربناها تنفخت بزاف، وعلى هذه ديروا حسابكم ال moule اللي نطيبوا به لازم يكون صغير على الكاس. نديرو ال nappage، نستعملو la gelée، ومن بعد نديرو décoration ب la crème وب les fraises، وكل واحد يديكوريها كيما يحب. زدت لهم une petite décoration اللي هي اختيارية، وهكا les babas نتاوعنا راهم واجدين. وكانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. راني نستنى ارائكم في التعليقات، وباش نقول لكم ما تنساوش تابونيو عندي في صفحتي في الانستغرام، راح تلقاو الرابط في صندوق الوصف. نتلاقاو بحول الله في فيديو اخر عن قريب. سلام.